فوالا باش نعملو ماتيريو بتاع حاجة تشعل، معناها سيلف illumination هذيك، أنبوبة تشعل ولا on va faire une sphère pour cela كالعادة، نجيو نعملو شيفت. هنا ما عملتش كل الحاجات ترونسبارون، إجا نعملو زادا حاجة ترونسبارونت بور جوست بور فوار. دونك هذايا باش نحطها هنايا هاكا ونقدمها طرف، وبتاتر نجيو هنايا في لي بارامتراج نتاعها ونصغرو شوية في الريون نتاعها، نحطوه 2 و ونعملها كنترول دي باش نعمل دوبليكيت نتاعها، كنترول دي نحط واحدة أخرى هنا وبرا واحدة أخرى كنترول دي، منعرفش حاسولو عملتهم هكا بور فير جولي. باهي اون فوا كملنا كالعادة نجمو نقولولو كلير، باقي موجودين راهو الماتيريال ما مشاوش، فهمت اللي قاعدين نعملو الكل يبداو هنايا. باهي احنا قلنا باش نعملو تاع سيلف illumination، دونك نجيو هنايا نبداو. باهي دونك اون كري ان ماتيريو كالعادة مية ماتيريال اكس، اوكي، و on va faire telle sorte اللي الماتيريو هذا يولي كانوا عنده سيلف illumination، اوكي. on va l'appliquer لهذايا، نجمو حتى نعملو بوطون دروا هنا فوقو رينيم نقولولو لايت ماتيريال هكا، وبوطون الوسطاني جو لو دراغ ونحطو فوق هذايا. باهي نجي هنايا توا في المنتجي ونختار لايت مات بلوتو سوري اسمها تكستور، وهنا نختارو 100 لايت سيرفيس اللي هو هذا. دونك ونعاود سيليكسيوني الماتيريو نتاعي، نهبط لوتا هنا هنايا بلوتو في الادفانسد، نجيو في الادفانسد هنا نريد اديشنال كولر، ونجيو بوطون الوسطاني هذا و وجو لو غليس ici. هاكا ريت التكستور كيفاش ولات. ترى نعملو ان روندو تيست pour voir ce que ça donne. ريتو نجمو نبدلو اللون نتاع الماتيريو نتاعنا بيان سور، نعطيوه لون اخر. دونك هنا نكليكيو بلوتو هوني ونبدلو اللون، باغ اكزومبل نعطيو اللون هذايا احمر، ونجربو ان روندو تيست بور فوار. دونك عطات هذايا نجمو نزيدو نتحكمو فيها، هذايا الحكاية هذايا ريزولتا. باغ اكزومبل نجمو نطيحو شوية في هذايا في الويت هكا و ونشوفو شو يعطي. هاكا عمل زيدو طيحو فيه، عملك لو الو الابيض اللي فوقها شوية يتيح منه، نجمو حتى نزيدو نقصو بالكدا، معناها نردوه 15 هكا ونخليوه ريفليكسيون. سي بيان دافوار ريفليكسيون ولا تنحيوها كيما تحبو. وزادا اون بو جوي على ديريكتومون، معناها نكليكيو هنايا والانتنسيتي نردوها باغ اكزومبل نقويو فيها 10 ونعملو ان روندو تيست بور فوار. هنا بيان سور الانتنسيتي اللي قويت فيها اون كيلكو سورت ماهيش تصلح لشيء، خاطر الناس ان بارامتر باش نزيد نبدل فيه، خاطر بون تقوى شويه برك الانتنسيتي ظهرت طرف هنايا، اما البي العمده وقتاش تظهر في الفاينل جاذر كونتريبيوشن هذايا. دونك هذايا نجمو نردوه ندو 5 بور فوار، معني قداش الانفلونس باللوميير نتاعها على الديكور اللي هي فيه، على لي زوبجي اللي دايرين بها قبلا. ريتو معناها ولات كانها لوميير خارجه منها. فوالا ريتو حتى معناها هكا عمل تقوي فيها عمل بيسو سا سبروباج اكثر واقوى. دونك فوالا
وإذا تنجموا وقت تنقصوا في 10 تردوها 3 vous allez voir اللي باش تنقص اللومير. اوكي تو نقصت موجودة ما نقصت. نجموا احنا شو نعمل خاطر وريت مكتبين نجموا نرجعوا الاوبسيون ريندر سيتينغ هنايا ونجيو في الكامل ونحيو هذي اخر اوبسيون لوتا نحيو هذي معناها توا اون فا يوتيليزي كان لوميير نتاع الماتريو هذايا اون فا فوار سا دون كوا فوالا ريتو. اوكي دونك فوالا نجمو حتى نعملوها ميلونج معناها نجمو هذوما نجيو هنايا نقدو اديت نعملو دوبليكيت هكا يولو عندنا دو ماتيريو فوالا منقولش نقعدو نقدو فيه ونجيو لهذا هاك كل واحد عندهم اسم ديفيرون لي لايت ماتيريال ان والاخر لايت ماتيريال برك وتنجمو تزيدو تبدلوه تعملو رينيم ولا باش تعرفو. باهي دونك نجيو هنايا و ونبدل معناها انا مسيليكسيوني هذايا دخلت في ان سوز اتريبيوت تاعو اللي هو كان يجيتوني ديريكتومون فوالا وباش نبدل اللون باش نحطو لون اخضر وباش نعطيه السفير اللي بجنبو معناها بوطون دروا جو لو دراغ على هذايا. اوكي دونك ونكملو احنا صرفنا نعمل هكا الت البوطون الوسطاني نجمو سيليكسيونيو هذايا edit shading network و نجيبو هوني وهذايا اجا نردوه بلو هكا وهنا نعملو بوطون دروا رينيم بلو باهي نسميو بلو لايت فوالا وهذايا رينيم باش نقولو في الكونتينيتي بلو لايت هكا وهذايا ريد لايت باهي ونحطو هنايا ونلانسيو روندو. هذا كل خاطر اون ديزاكتيفي لوميير امبيونت نتاع مايا مش امبيونت لوميير بار ديفو اللي قدها مايا او كريت راهو ريفليكسيون خاطر مازالت الماتيريو نتاعنا فيه ريفليكسيون ومن هكا يشعلوا وعندهم هكا ميلونج نتاع دي كولور فوالا. اوكي باهي